ما كانش، موش عامر، ماهوش، ما كانش طوموبيلات. تسمع السومه برك، السومه تسمعها، البيع وشرا ما كانش. السومه راهي مليحة هكذا، تسمعها مليحة، بصح وباه تقدم ليه تشري ما تقدرش. اللي يشري خايف واللي يبيع خايف. لا كانش طوموبيلات، انا ما شفتش لا جابوا ولا ما شفتش. السوق ما فيه حتى طوموبيل جديد تتباع. مازال نستنى كش ما واحد يساومني، مازال ما ساومنيش. ما كان والو، السوق راقد، ما فهمت والو. واحد يقول لك بعت، واحد يقول لك سوا، ما فهمنا والو. انا بزاف ما درتش من الطوموبيل، ما خرجتش. دام يكون المنافس اكيد تكون شوية يطيح شوية السوق، بصح الطوموبيلات تاع الالمان هذا شوية ما يكونش زعما ما يطيحش بزاف. قلت لك عندي 3 سنين وانا تبع الاسواق وما شريت، لما ما كان بيع لا شرا. تشري تخاف، تقعد كيف كيف، ما تلقى كيف دير. يهبط ان شاء الله، ان شاء الله يهبط 15 10.